طبعا الطلاب كلها طلعت بس علاوي ماكو. هذا شوف علاوي وين ما اعرف. بس علاوي ماكو. اخيرا لقينا هاي. وين علاوي؟ ما ادري. ما تدري؟ تعال. هلو. طبعا الطلاب كلهم موجودين بس علاوي ماكو. والله زبالة بس علاوي. تعال تعال. لا لا. طبعا رحت ادور على علاوي المدرسة، رحت اجيبه واجي بس علاوي ما لقيته. الشارع كله يسولف. شوفوا وحبيت اشتري له حلويات بس هو كل شيء ماكو. عقيت اجيب علاوي واجيب لي جاي واشتري له حلويات بس لقيته ما موجود. وين كنت؟ وين كنت؟ ابو علي ابو علي وين كنت؟ رحت لك ابو علي، رحت لك المدرسة وما لقيتك. وكلهم الطلاب طلعوا وانت ما طلعت. وين كنت؟ في الهاي. ها؟ في الهاي. وين؟ ما ادري. انت وين كنت؟ على هيثم. يم هيثم؟ ايه. شو ودك يم هيثم؟ انا مو قلت لك تعال هنا؟ كبير، هو كبير قال هيثم يلا خذ عبيتك، خل ابوك، لا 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 خذ عبيتي. هو راح يجي هسه راح بالبيت هو اللي. وين كنت بابا؟ انا مو قلت لك من المدرسة وتجي؟ شوف طلع ماكو بالشارع، شوف الشارع شلون؟ الشارع يصوصي بس هو بالشارع. يعني هسه لو جا واحد وخاطبك شلون؟ ما هو ما خافني. ها؟ ما خافني. يلا روح، بعد تسويها. لا ما. يلا روح. يلا.